هذه هرقلة، القرية السياحية التي تفتح ذراعيها لتستقبل أبناءها كما زوارها بنفس الكرم والمحبة. البحر يحتضنها، فهو البداية والمنتهى، تشتم رائحته في الأزقة المنعرجة وفي باحاتها التي تنتشر فيها سلات ومظلات وتحف الحلفاء التي تميز تراثها. بلاصة محلاها، مزيانه، calme برشا، ناسها باهين، مرتاحين فيها على الاخر. جيت من تونس، هرقلة مدينة باهية، calme، فيها برشا رياض. كي نجيو نرتاحوا الحق نفسيا، معناها الواحد يتفرهد، يبعد من الضوضاء نتاع العاصمة شوية. ناسها باهين، مدينة تنجم تعيش فيها، حتى معناها حتى ماديا تنجم تصرف، تنجم تعيش عادي كأنك في بلاصة مش بلاصة سياحية. كي Bon، هرقلة الحقيقة عندنا مدة مستانسين، كل عام نمشوا لها، donc سنويا واحد هكا جماعة من زمان يعمل هكا يرتاح شوية نفسانيا من ضغوطات الخدمة ومن rythme الحياة العادي، ومعناها ويعيش جو باهي. الحقيقة مدينة جميلة، رايضة. هرقلة بحرها مزيان وبلاد مزيانة، بلاد ياسر calme، ياسر مرتاحة هكا على الآخر باش ترتاح فيها، فهمت. هرقلة أصبحت قبلة العائلات التونسية، فهي قرية الجمال والهدوء والسكينة على حد تعبيرهم. مزيانة برشا، calme برشا، أول مرة نجيوها ما مزيانة على الآخر معناتها. هرقلة فيها بحر معناها تعوم فيه، ما فيهوش موج، ما فيهوش حريق جو. هرقلة اسم يرن في الأذن، قطعة جميلة من أرض تونس لا يعرفها الكثيرون ربما، لكن ستصبح في الأمد القريب قطبا سياحيا واقتصاديا يشد الأنظار.